يا ريت تعرفينا عن نفسك. صفاء حسين عتد الله. منو؟ صفاء حسين عتد الله. صفاء حسين عتد الله. عتيق الله. هلة حمد الترابي. من وين؟ هلة حمد الكاملين. انت اساسا متزوجة لك كم؟ 18 سنة 17 سنة. لك 17 سنة متزوجة. مشاكلك شنو كان؟ بس يا رب عدم الإنجاب ده. مشيتي دكاترة؟ مشيت كم دكتور عملوا لي عملية فتح أنابيب وما عملت أي حاجة. وأنا جيت هسي في النهاية في شهر 7 قبل رمضان جيت شلت العشبة أنا وزوجي الاثنين. شهر 15 رمضان كده استعملتها. استعملتها 5 يوم فقط، ما استعملتها 45 يوم. كم يوم؟ 5 يوم فقط. 5 يوم فقط؟ أيوة. في يوم الدورة بس أيوة استعملتها، لكن زوجي استعملها شهر، أنا استعملتها 5 يوم بس. قبل عيد الضحية تمت 45 يوم، ما قفلت الشهرين. بعد مشيت المعمل قال لي حامل. الفرحة كان كيف؟ مخلوعة أنا جاية من المستوصف بعيد من البيت، عشان كده جوني ناس الفريق ما شاء الله كلهم. ولد؟ ولدان. إن شاء الله يربى في عزكم، ويعني إن شاء الله يكون ابن بار بوالديه إن شاء الله. شكرا جزيلا. الطفل محمد، سميناه إن شاء الله محمد. إن شاء الله شيء اسمه. أي والله إحنا من زوجنا ما خلينا دكتور ما مشينا اليوم. آخر شيء قال لنا ما في أي نتيجة إلا طفل أنابيب. سمعنا بالعزبة بتاعت بن علي دي، جينا في شركة النيلين هنا ادونا ليها. شركة النيل. شركة النيل. للأعشاب. للأعشاب. هاي استعملتها 5 يوم في رمضان كانت صايمة. بعدها قالت لي والله رمضان ما بقدر استعملها، خليها بعد العيد. والحمد لله يا 5 يوم ما زادت تاني. وانت استعملتها فترة كم؟ أنا استعملتها فترة 21 يوم كده، 22 يوم. نعم. والمشاكل كان مشيت الدكاترة وما كان في سبب معين ولا كان في أسباب؟ والله كان فيها الأنابيب مقفل قالوا. عملنا فتح أنابيب في مستوصف لكن ما في داعي ذكر الاسم، وقالوا الأنابيب مقفلة. قبل كم سنة عملتوا فتح؟ سنة 2005. فتح الأنابيب عملتوه سنة 2005. 2005 هاي. وبرضه ما حصل. ما حصل حاجة. وعملناه استمرنا معاهم قريب سنة. ما حصل أي حاجة. نعم. وبعد ما استعملتوا الوجبة دي هداكم عليها منو؟ والله بس سمعناها في التلفزيون بس. قبل كان شلناها من شركة ثانية لكن ما عملت نتيجة، استعملناها 45 يوم ما ادت أي نتيجة. من شركة ثانية، من شركة ثانية غير شركة النيل؟ غير شركة النيل، غير شركة النيل. ياي. مين لكن لما سمعنا البرنامج في قناة جون جينا شركة النيل. الحمد لله استقبلونا استقبال تمام وكلهم ناس طيبين ووجهونا توجيه صح. طيب بتوجه للناس شنو؟ بانه ما يمشوا الشركات الخطا. انا بقول للمشاهدين شركة النيل للاعشاب في شارع الحرية غرب فندق السفير الطابق الثاني، او عندها فروع في الولايات كلها. لو اتصلوا على الخط الصحي بيورونا انه فروع عندي وين. لان هي مضمونه والعلبه مكتوب فيها شركة النيل للاعشاب. ومضمونه جدا جدا 100%. نحن استعملناها والحمد لله ربنا رزقنا منها. ونشكر شركة النيل جزيرة شكر، إن شاء الله ربنا يطورهم ويقدمهم ويخدموا البلد والمجتمع.